ايه هنا الصالون السلام، ايه 5 étoiles، ايه ها شحال عندك اللي خديتي rendez-vous؟ او غير دقه، mais ça va pas. اوا راني complet يا بنتي، راني complet. ايه عروسه، واش تحبي ندير لك يا اختي؟ العرايس كثروا عندي انا تاني. لا لا، كاين اللي تعرفي، كاين اللي خداو rendez-vous شهر من قبل. اي non يا بنتي، allez à la prochaine، à la prochaine. الله غالب، الله غالب، مسخير. هيا خفوا خفوا، صح. بالعقل، خلصنا البارح 8 تاع الليل، اليوم بدينا على 7 تاع الصباح، والله رانا ميتين غلبه. راكي ميته بالعيا، وانا واش نقول يا حنونه؟ هذه هي الخدمة سميره، جربعتي جاب لي ربي. ماشي هكاك. اخي قلت لك هذاك النهار كون غير نزيدوا معنا لاش زوج بنات، والله العظيم نعودوا نخلصوا ليه ليه. ايه نزيد لها زوج بنات، لا لا نزيد لك ربعه، la main d'œuvre هنايا. انا زوج بركة عليا يا حنونه، troisième étage نتاع الفيلا ديالي شكون يكملها؟ و les impôts. ماشي هكاك، استني، هاني ما ديناش خلاص congé، 3 سنين ما ديناش congé. اوا سمعي، راجعي دروسك نتاع الحفافه، راجعيهم. انا نقول لك سميره، قلت لك وعاودت لك بلي الحفافات عمرهم ولا ياخذوا congé، نحاه لهم الطبيب، او allergique ال congé. خلاص ما قلت والو، هاكي. لا لا، جاب لي ربي، جاب لي ربي، حبيتي تولي حيطيست، جاب لي ربي. ها ايوا تهضري على ال congé وتهضري على الخدمة. ها قلت لك ما تخلطيليش السرابت تاع الصبيغه مع السرابت تاع الشامبوان، وما نزيدش نعاود. سميرة تعرفيني نحبك حنونه. خلاص خلاص، ها. هاي صح بنتي، هيا هيا تيتاني الكرابة، هيا هيا. مدام بيونا. صباح الخير. صباح الخير. عندك rendez-vous؟ انا بنت الحاجة مانو تاع الحمام. الكياسه؟ لا، مولات الحمام. الحاجة مانو تاع الدورة. واش راهي؟ قالوا لي عندها عرق لاسه. لا لا، الحمد لله، دوكا راهي برات. برات الحمد لله. انت هي العروسة؟ نعم. قولي لي شكون هذا الشباب هذا اللي راك تزوجي به؟ من تلمسان هو. من تلمسان؟ يا يما الزين اللي كاين في تلمسان يا الحنونه. لو كان نقول لك يشبه الخوسي ارماندو. خوسي وشنو؟ خوسي ارماندو تاع ازميرالدا المسلسل، ما تعرفيهش؟ خوسي ارماندو؟ ايه. تاع ازميرالدا. ايه. سميرة هي اللي تهيبي عروستنا. نخبط راسي على الحيط. يا ما خوسي ارماندو، اي ما هذا الزهر ولا خليني. سميرة سميرة، عمداو يطلعوا لينا، زيدي البرودة 40 degrés زيدي. اي مان عزيزة. صحتك 800 دينار. بصح ولي على 15 يوم باش نديروا لك les retouches، وهذوك pourboire حنونه. صحتك. الحنونه يا حنا تهلاي فيها بنت الحجة مانوه ولات الحمام. بصح هادي خرده حنونه، هادي normalement تجيني شهر à l'avance على بالك. اسمعي سميرة، lavage، graissage و vidange، كلش لازم تخرج هكذا عروستنا. Bonjour tout le monde. Bonjour bonjour. شراكي بيونا؟ شراكي مدام نوال؟ Très bien merci، واش راكي انت؟ بطيتي علينا. J'étais à Paris. جيتي à Paris يا عمري. فيفي. تعرفي شحال توحشاتك فيفي، tu peux pas t'imaginer. شافت وحده تشبه لك في la télévision، صوتها تاع la télévision. يا عمري على فيفي، انا على بالي بدلتي الصالون. Non، à Paris oui، mais là بيونا وخلاص. عمري عمري جوزي فيفي يا ماما يا ولدي يا قارعي قارعي، شوفي كيف راهي تتبع فيك. يا عمري يا حبشي كي تبغيك والله، تعرفي والله لا تبغيك. شوفي واش جبت الفيفي، شوفي. فيفي سامي. روحي عند طاطا، روحي عند يا بدي طاطا. اختك، يا بدي حنونه، جيبيها هنا بشوية عليها بالك توجعيها. بسياس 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 بسياس. يما يما. الله الله. اروحي بيبي، شوفي شوفي، جيت لعند نونو. اغس ماما، اغس اغس. مدام نوال. نعم. واش من الكوبا ديري؟ لا بيونه ماشي ليا. الفيفين. فيفين. ها جيت على جالها. هي واش غادي ندير لها؟ دير défilé de mode، واش بيكي؟ défilé. ايه بيونه نتكل عليك انا وراسك. شوفي لا دخلت وصبت الكلبات الاخرين زينات عليها نخرج انا والله ما نقعد. أخا. شوفي والله، شوفي ديري لها les mèches ومشطي لها للتحت للتحت للتحت، شوفي. وعاودي رجعي لها للفوق، شوفي ومشطي لها منا ومنا وسقمي لها عند ودنيها. انا وراسك يا بيونه. نمشط لها ليها. ايه. صح صح، ما يكون لا خاطرك. يسلمك. سميرة. ها شتي عروستنا، شتي كي راهي شابة. باش الحاجة مانو ما تزعفش علينا. خموس عليك يا بنتي. Alors كاميليا، ها ça va؟ ça va très bien، يعطيك ها شتي tellement عزيزة عليا، عطيتك امال. على بالي بلي تهلاي، الله يسلمك. قلت لها تهلاي فيها، تهلاي فيها قد ما تقدر، parce que عزيزة عليا بزاف بزاف. وين كنتي كاميليا؟ ما كنتش هنا، كنت في Rome. يا عيني على Rome، وين يرموا الصرف هكذا في هذاك ال bassin؟ هي بالذات. انا تعرفي واش نحب؟ هذاك المضرب يا ربي واسمو وين يديروا الفلايك والبحرية هذوك. C'est bon، Venise tu veux dire. Venise، يعطيك الصحة. واش درتي تما في Rome؟ سكتي برك، عييت يا بيونا. رحت باش نوجد ال trousseau تاعي، رحت قضيت شوية. ايه والله العظيم تعرفي هذاك l'euro هذاك مربيه تمتم يطير. يا الحبيبة الدعوة غالية، علاش ما تشريش من هنا خيره وكاين كلش؟ ولا غير كاين كلش، وزيدي l'excédent والفاليزات، ولا غير كل خير كاين. اي واش تحبي بيونا؟ شوفي tellement عزيزه عليا، هاي تهلاي فيها les stitchs والدنيا. انا تاني ما نسيتكش، كل ما نجي من ال voyage نتفكرك. بزاف عليك بزاف عليك. صحة حنونة. الله يسلمك، حاجة ما تغلى عليك يا بيونا. تي الحمد لله يقر فيك الخير، ماشي كيما شي ناس نتاع باغي. باغية باه نجيب لها طماعة. ال caniche تاع مدام نوال. ايه. ما لقينالوش la teinture. ما لقيتي صبيغة للكلب. وانتي صبحتي عليا كي ما نربح نصبغ الكلاب. ازل فلاون، ازل فلامه مدام بيونا. ازل. ça va؟ ça va. غير تزقليت فواحد rendez-vous باش نشحط شكون تسخن تشطح تنطلع الكاتالوج كي غاثن والله امثاكي نغ امثاكي بغير خيرنا شكون حيف زاد ثن bouclé بغيتي درت يعني ضوراق ومن بعد تدرت غاد ودا تجوج ولد ما غازك ان شاء الله يروح دور كازيز قل باري نجوج تدرت كان هكا هكا يعني فغيغ تدار brushing امزون دار الخريط هذه يا الله الله والله امثاكي نغ امثاكي والله هكا كان فغيغ cheveux blancs والله blancs هكا انا هكا زعما تخدمت ناخ هاتي تخدمت هكا. ايه امثاكي نغ امثاكي حبيت تولي هكذا ثاكي نغ ثاكي. اسمع حبيتي تهبليني شو يومين يومين يا ربي لا تسرح هذاك ال parapluie. ها augmente augmente 60 degrés. سميرة اروح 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 سميرة التاي بيها. الو صالون سلام، السلام عليكم. Rendez-vous. استنى يا اختي ما تقطعيش. سميرة شيل العروسة. هاو هاو طبقيها. ماشي عليك اختي ماشي عليك. Rendez-vous. مدام نوال. نعم. اسمحي لنا. ايه تعرفي من قبل حنا نفتشو ما لقيناش la teinture اللي تخرج على ال caniche تاعك. اوه كيف هذا ما تلقاوش la teinture اللي تخرج على ال caniche تاعك؟ شوفي شوفي الشعر اللي عندها كي هايل، شوف شوف شوف. لا غالب خلص لنا stock. والله لا فهمتها، قولوا هكذا من قبيل. ايه صار هكذا، قولوا تحبوا الكادوات وصاي. شوفي يا فيفين، زيدي تشبهيها وتنقزي على التلفزيون براس ما لا قتلتك. هاي هيا نروحوا تشوفي. هاي هاي عن بالك صالو عندك انت، عندك خرده انت. روحي لها لا يردك. فيفين ماشي على فيفين، cliente. والراهي هذه، هذا هو المحل تاع 5 étoiles. ديري لي هكذا سينما في عمري، ما تحشميش، عطيتك confiance ديري لي هكذا. واش درتك هكذا؟ قلت لي coupe curly، درتك coupe curly. coupe curly هذه؟ انا قلت لك ديري لي coupe curly شوية طويلة، ماشي هكذا درتي لي coupe garçon. هيا راحي تلعبي على روحك، هذه هي la coupe curly، واش بيكي؟ سبحان الله، انا رحت للجيران على بالك واش قالوا لي؟ يشوفك راجلك يطلقك اليوم. اما لا سمعي مليح مليح، normalement راجلك يطلقك ça fait longtemps، غير على جال هاد ال coupe اللي راه قاعد معاك. شوفي يا بيونه، شوفي عليا مليح، والله ندير فيك دعاية وحده ما عاد تجي للمحل تاعك، ما كان ما نسماش نورا. دزي معاهم. شنو هذا؟ واش درتي لي؟ يا يما وخدتني حرقت لي شعري. وشنو هذا؟ التصديره تاعي اليوم. واش كاين؟ قلتي لنا اسميرالدا، درنا لك اسميرالدا. خدتيني حرقتي لي شعري، والله العظيم وتشوفك الحاجة مانو غتحرم عليك الحمام. شوفي تحرم عليا الحمام يا اخي، جمل يا اخي، لما شطولهم يزيدوا يشرطوا علينا. سامحي يا مدام بيونا، ناني بيونا تحفة في العريس، يعني صار غادا شكوح نكوز ما غنبقي مع ذاكيني. ني غنخدمي brushing غاد ني deux jours. لا لا قلت لك 2 minutes، 2 minutes. ني 2 jours. ايوا وتخيما غادا ذاكي، سامحي نكمل. ارجو ودي. حتى tranquille. يا طبق. بيونا اسمحي لي. حتى انت؟ لا لا ما قريتش طونوبيل تاعي مليح ونخاف يديروا لي sabot. sabot وين يدير sabot؟ sabot تاع طونوبيلات بيونا. تبقي على خير حنونه. انا كرهت، باغي كرهت. يا نمار منكم. سميرة سميرة هيا. شبعتوا خبزة يا اللفعاتة، شبعتوا. تفو عليكم. انا شي واش داروا لي؟ غدوة نضرب الخفيف. عليه maximum maximum.